السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا شباب، ان شاء الله تكونوا بخير. يا هلا بكم وين ما تكونون، في الصالة، في المطبخ، في الحمام، في الكليدور، في الدرج، في السطح، في جميع أنحاء البيت والغرف. شلونكم حبايب؟ شو أخباركم؟ زينين، ما بيكم شي، عرج ما يطقكم. هلا والله بالشباب، هل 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 حبايب. طبعا لا وقت البث اليوم ولا شي، ما اعرف يعني ليش بثينا بهذا الوقت الجايف. ربي يحفظكم، منورين. طارق الجزراوي حبيب منور، نور محمد شكرا على الشغلات، سجاد القريشي عاش، هام همك حبيبي، احمد الحجي عاش، شبابنا الطيبة منورين، كفو كفو. نور حبيبي شكرا، عيني التونه. حسين علي سلمان منور، حسين شكرا سلمان حبيبي بخير يا طيب. محمد صلاح منور حبيبي عاش، شبابنا الطيبة كفو. ليش حد هسه مليون؟ هسه لحد هسه، لحد هسه مليون، يعني ما افتهمت. مريم شكرا عليكم. سلمان هسون اياها النور شكرا، عيني النو. امي شمعة هلا هلا هلا، منورين شبابنا الطيبة. حيدر علي نورك يا طيب، فدوى قلبك منور منور. كراشي شنو يعني كراشي؟ عيني علي ركاب منور حسون حبيبي. ام حسن فدوى من تسوي team code رد الرقم، ترى ارد الرقم والله. منور الحبيب شكرا، عين افراح. ملاك منورة، سارة سوس منورة شكرا. ايش على الشيرات يا وردة. كاش كاشي كاشي حبيبي منور. انت ليش اسمك كاشي؟ غير بلوى هاي مصور انت تبي. عاش والله طيب منور، كفو كفو ما قصرت يا وردة. عاش عاش. المنسف اردني خاوة حبيبي يقول اول اسمي يسوي team code رقم يكتبه او يرد. نبيل ابو عبد الله حبيبي تاج راسي دلل. زين يعني شلون بي انت؟ اقول ليش مسكتين بابا؟ مقتدى ربيع حبيبي منور، نورك يا طيب فدوى قلبك تاج الراس. طارق الجراري عاش. مؤمل علي شباب تعليق ليش ما تنشر على اليوتيوب ليش قطعت؟ حبيبي حسين علي الكربلاء ان شاء الله راجع بشهر 9، لان والله يعني تعرف الشغل والالتزامات، بس ان شاء الله بشهر 9 راح يصير عندي وقت. شهوب حبيبي فدوى قلبك يا طيب يا وردة يا اسطورة. يلا حبايب نبلش بث، لا تنسونا بالدعم يا اساطير، كفو منكم وانتم ما عليكم تقصير ان شاء الله. هذا اواويس نصيحة نجرب من الياخة، وهذا جنطة نجيبه نسوي team. غير اسكت، هو اريد نسلم يابا صار لك ساعة اسكت. هذا مسجل من الصبح. صح جنطل. مساء الخير حبايب، شلونكم شلون الاخبار؟ صح جنطل نورين صار له ساعة. صح جنطل عافية. واويس مطاب ديسكورد. هاي اللبسه شنو هاي؟ هاي شنو الجنطة؟ هذا ويوم skin جديد بعد ديبي. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو؟ بس حبايب السلام عليكم، شلونكم يابكم يابا؟ يلا هاي شنو الديبي؟ هاي شنو هاي؟ مؤقتة صدق؟ اي الحمد لله. يلا بابا يلا بس كنت تدوخني. رنجل اقف، ها خلينا نجيب ناس المتابعين. ليفك ترى شنو راح سويت فيك؟ هلا بس هاي جديد ياخذ هذا شو اسمه؟ ايوه شو اسمه؟ ارنجل. هاي ارنجل اي. شنو نلبس؟ نسوي team code local team جريت. شلونك عيني جنطولي؟ يا هلا وسهلا. هلا عيني هلا بجنطولي. يلا حبايب هذا team code 9410 5992. كنا جنطولي. شفت البارحة شلون طلعوك اول واحد اوس؟ جنطل. البارحة شفت شلون طلعوك من الفعالية اول واحد؟ السلام عليكم. اشكرك. وعليكم السلام ورحمة الله. هلا الاساطير. هلا حبيبي هلا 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 هلا. ما فاتح مايك شلون علي؟ ها؟ شلون ما فاتح مايك علي يقول له هلا هلا. ما ادري ما سمعته، ما انتبهت عفوا. شلون ما سمعته وانت شلون يجي؟ سمعته اقول لك ما فاتح المايك، اسكت. وجه البومه. يابا لا ترزله يا معود. تجنطل. ما فاتحين شيء زيادة بالله. اقف خلينا نضوي السلام من الصبح. اقف اقف مجال. نعم جنطولي. فاتحين شيء هنا. هو قال اني. شلون ما سمعه قال له اسكت سلام. هسه يا الله لقط، اي لقطع اكثر ما عندك، قطع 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 قطع. اللي يفلش الحاسبة. اي اي عليك كل ما تضرب، تعال لك جيب جنطولي. هيك اسويك مثل هاي الورقة، خاف عبالك هيك اشققك. او تي قاتل هذا. افتح هذا جنطلي ديسكورد. طلع اوكي. شنو اسد عليه مال السماعة مال اللعبة. سديته يا ابني. منور حبيبي، رقم 1 2 نبراس، منور قلبي. غالي نورك حبيبي الغالي. نورني يا ورده ما شباني. عاش شبابنا، كفو رزان، كفو على المشاركات. ورده حسين الشيباني عاش، كفو يا ورود. النادي العراقي حبيبي كفو. نظور منتظر، محمد الحواس عاش. حولك عيني العامري، احلام كانت لي، يوسف الجبوري، كفو شبابنا. طيب لا تنسونا بالدعم يا اساطير. جنطولي الحاويات يا ولد. عافية بابن براس. نبراس صح جنطل. قلب اخوي حبيبي حسوني فدوى قلبك، تاج الراس كفو. يلا يا شبابنا الطيبة، دعمكم لنا يا اساطير. يا بعني. حاويات والله. اسال جنطولي. جنطل وينك؟ حاويات لا حاوية. سلوان خليك ويا اسطورتك حتى لا تبلع. ابشر ابشر. الو تبغى الشيء ما ابغى. جنطولي اقول لك كوس هاي بسرعة رجع ثاني. دعت الله تلقى سلاح، دعت الله لقى يلعن عن ام السلاح. واخر لقيت flare. هرب شرفك. اي فنشوه. حياخذ ال flare، حياخذ ال flare. رقم 2 تعال هنا. اخذت ال flare. وينك سلوان وينك؟ بالعافية بالعافية بالعافية. ورا الطابق. امشي وما اخذه. عاش جنطل. هاجم. كفو نبراس والله اسطورة. صوت. روح الجنطل، روح اركض له. Awesome. روح الجنطل، روح الجنطل، روح الجنطل، روح الجنطل. فنش. Squad كامل سلوان. صدق؟ والله. جوني. ثلاثة ما ادري ايش قد. وانا ال flare جنطولي. صوت، خلينا نسمع صوت. عاش. ما اخذ اللبسه مالتي. ابلع جنطولي. بالعافية. ما جنطولي. صوت. اجا بش. خلص. يابي. يلا ابلع جنطولي. ابلع. بلكي تقول تجنطل. انا اسوي رقص اوقف. تجنطل. ايش اربعتكم ايش اسوي لكم؟ يلا لو جنطولي. التوالي على التوالي. سلوان اخذ ال flare. سلوان وين ال flare؟ صندوقي يمكن. يلا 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 اخذت ال flare، خلص اخذ واحد. هاي شكم يعني هي مو رقم 2 يعني. وش حظ. خلينا نسمع بالله. خذ هاي. شنو طلقة ال flare؟ سويت enemy حتى تصير enemy. يمك اسوي يمك، هم هناك اكو هناك ناس. Enemies ahead. باع ال lag باللعبة. طب بس باع ال lag. هاي ال lag حتى على الجون طولي خطيه. سلوان لا، عندك ما عندي. flare، ده روح لل zone يا عيني. لا لا تلوك يمي اكو ناس. باوع هذا وين. فاوي. انزل انزل انزل. قلت لك اكو ناس. يعوفهم يا اخوي يعوفهم. اعطيني مجال اخوي خلينا نلعب، اعطينا انا على ابو تفضل ال flare. على راحتك تفضل. طلقه بالقاع. الله يرحمك. بعدين اذا ساءت الامور طلق ال flare بالقاع. والله انا خبيث. اي عافية. لا تطلع لا تطلع open. جوي. لعن اختك سلوان بربك. سلوان هو مدمجه كان شبيك. لكن ما لازم ما طب الحاوي يا ابن القن. عن ام اللعبة. يلا كف كف. تصير بكفر ابن القندره، تصير مو رحت بالكفر اني. يلا حبيبي نورتنا. اتشرف بيك حبيبي حبيبي فدوة قلبك. الغالي. رحمة الله بدت. يلا حبايب هذا local team 9410 8424. حسون حبيبي حسون نور. كفو شبابنا لا تقصرون ويانا بالشارات يا اساطير، ربي يحفظكم. لا تنسونا بال like، من ندوس ال like يمكم. شنو ذول محظورين أربعة؟ بنبلعهم. It is showtime. Let's fight together. 4 9 بنبلعكم حبايب. الادمنية دبسزية. بعلاق باللعبة ادري بيه. وانت تباوع. حسون. حسون من صوت البث بس قلبي. ها شو تباوع؟ وين راح هذا؟ شفت شلون دفرتك ونزلتك؟ يلا بلا. اشكرك جنطولي. يلا. اشكرك جنطولي. يلا يا ولد. يلا. يلا جنطولي. انزل على flare محظوظ طبعا. جنطل. شباب وياكم قائد طيارة SG اوس، تعالوا ما تنزلون. وياكم اي SG جنطولي. وين تنزلون يا ولد؟ حاويات يم جنطل. وين ما يريد جنطل. مطار مطار. او عمرات تكون مطار كيفك. يلا SG اوس وياكم تعالوا. وياكم اي SG جنطولي. وين تنزل اوس؟ بذيك لو بهاي الوحدة single؟ اقول لك نزلني واسكت لا تدوخني. اي وين تريد تحكي؟ وين ما يعجبك انزل. بس راح تشرمها انت. وسع علي. حنبلع يلا. اي من نزلتك هاي المتاخرة؟ ما ادري متقدمة. وسع عليك عيني جنطولي. اسكت لك جنطل. حسون نزلنا عدل. اسكت لك. نزل عادل سلمان. حسون ترى حقك الشقة. شنو؟ نزل عادل سلوان بسرعة. هذا نازل solo squad عنده بدلة الغراب حيقتلنا هذا. ما يقعد ابد. هاي بدلة الغراب المتجنطل. اي. هاي بس البوتات اللي لبسوها. إيه، بس الجناطل. ما لقينا سلاح، انزل يا ولد. لقيت scope 8 بعد. السطح. هذا الصعد فوق السطح. عمارة كاملة VSS مسدس. يعني هسه بس مسدس انا عندي. تعال هاك هسون، تعال هاك هاك. تريد VSS سلوان؟ تعال هاك تعال هسون. تعال تعال. عاش، ها وين لقيت سلاح؟ ايش بي انا ما لقيت سلاح؟ سمو زهرة ان شاء الله. كرك انجن. واحد يمي صوت. صوت. وين رايح عيني؟ صوت. ذولا بالعمارة بصفنا. نزلوا نزلوا. عندك تحت سلوان. فوق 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 فوق. وين هاي؟ دمجتها اول ما تصعد على الدرج. واحد يلزمني بسرعة. يا اسد الزمني، لك عاش وربي كفو. ورب عاش. بسرعة الزم باقي ال squad ما تشيد راح يبوشنا هذا بالغراب. Awesome awesome. الزم الزم بس يلوت. ما عندي دم بابا، ما عندي دم، اصبر. وينك انت؟ Awesome. لزمته لزمته. لا ابقى دم، لا ابقى شكو كوم، تعال شكو. Awesome. I need a scope. طلق الديبي او سوينه تعطيني. دم دم ماكو. صوت صوت بالعمارة بصفنا. تعال يمي هاك تعال. طلق وين شمرته اوس؟ يابا هو اللي يجاوب. تعال هاك دم. صوت بالعمارة بصفنا. بس هو الدم ما عندي يعني. تعال تعال عندي 4 bandage تعال. تعال سلون، هاي bandage وهاي painkiller. اوس لا تبوش اوس. ما باش لا. اوس لا تبوش ترى VSS بس شنو هاي شمرتك painkiller. تعال هاك هاي AK، هاك هاي DP هاك. بس انطلق مال DP ما نحتاج. هاي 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 painkiller هم. خلاص صار راح يفول دمي هيك. ليش ما شلت ال DP؟ عندي AK بس بس الطلاق. شنو طلق؟ اوس وينهم؟ لا والله عندي بس 100 طلقة. ما ادري بالعمارة هاي يمكن. يلا تعال. 10 طلقات. شو اسوي بيها؟ اكتب بيه الجنطة. يباك جنطة الكمبر هذا يمكن. اوس لا تبوش اوس. بشينا اثنيناتنا. ياتي يمي. باع وين خاتي؟ والله فزتني بسرعة. عاش. يعني قلنا لكم لا تبشون يا ولد. والله بربك لاعب انت لاعب قاعد هنا، لاعب انت قاعد ورا الباب خاتل. بس خاتل ورا الباب. يلزمني. خاتل ورا الباب. ام داك اي والله. نام انبطح. اسحف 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 يا بوس. اسحف. Awesome. عندك افور سلوان؟ عندك؟ خذ الافور. تعال اوقف اوقف سلوان. تعال خذ الافور تعال. شو يسوي لك اوس؟ ابلع ابلع عود لاعب هو. صوت صوت يمنا. ذاك سلوان كتلهم. اجى الثاني كتلة. وينهم شوف. ما كتلة. اوس يقول لك اوس. اوس اوس عارف الحاسي هذا قام راح شوف بده يشرب ماي، شوف ايش يسوي. يعني عبايب ما يسمع كلامي، قلت له لا تبش اوس على اساس باش اثنيناتهم، على اساس ماخذ وياه الاسطورة شراود ماخذه وياه نومه بصفة. انت ما شفت الا شلون خاتل، انت لو شايفه شلون خاتل تفلش الحاسبة. ها يوم فنشك هيك فنش. ليش خليته يفنش اوس؟ ليش؟ هو انا حقت اشوفه يقول ليش خليته تفنش اوس؟ حسون. حبيبي تعال كم فوق. اقول لك انت شنو عندك تاخير بالدماغ؟ يلا ماكو مشكلة عادي سامح. لك عدي انفور عدي. يلا هي scope 4. هاي سكوبين 4 عندي حسون تعال. هاي الأربعة ما احتاج. هاي سكوبين 4 يا ولد هنا إذا يريد واحد. راح اسوي لكم I got تريد 8؟ عندي 8 و6 ما اريد. اريد بس هسه شنو سيارة حتى اروح اضرب ال flare. تعرف هاي ليش كان خاتل؟ لان كان عنده flare. صدق؟ والله. شفت اوس عنده flare وخاتل هيك ختله. تعلم تعلم. اوس وين هو؟ أعلمك طريقة تشيت منها وما تموت؟ ها؟ ها؟ أعلمك طريقة تشيت منها وما تموت؟ طاوع تشيت تشيت. شوف سوي 1 2 3 واقمز على الشب كذي قدامك بقى. شلون الانسان حتسوي؟ 1 2 3 وظل اضربه بايدك، اضرب ما تموت. بس صوت البث. يلا سلوان دم ما عندنا وجزون، شوف لنا سيارة بسرعة. شو رايك فيه؟ شو رايك؟ فيه بالبطل. يلا جيب هاي السيارة. شوف لنا سيارة سلوان. شغلها هاي السيارة شغلها. عم تشتغل؟ هاي السيارة، هاي السيارة قدامك، هاي قدامك. Enemies ahead. منورين حبايب. لا تنسونا بالدعم يا اساطير، بقعنا 150 share ونطب الف. الدنيا يا حبايب فدوى قلبكم. هاي شنو هذا الصندوق؟ فاتحة فاتحة. جنطله بسرعة عندي flare فرصتنا. يلا تعال جيب سيارة تعال يلا. عندك صدى نص المايك مالك من اللعبة جنطل. واقف. طينا انا اسوق حبيبي حسن. هسه اصعد ابني هسه زين. تعال اصعد جنطل. يا بدي اوقف دا لو تعال يلا خذني. هاي الجنطه اللي لقيت flare احسك راح تتجنطل هناك. لا والله ماكو. تعال اصعد تعال. يلا وين اوس؟ بس اريد يسوي لي شلون هذا المصري قال له ابلع. اوس سكت سكت، هو اللي مو دائما يبقى ساكت ما يحكي. اي مو هو الميت ما يحكي. اي الميت شلون يحكي؟ ما يصير. لا لا او شوف انا ايش تقدر اكتله بس خليته يفنش ترى لقت. انك ناطر. اقول لك فد اسادين الجسر. حسون دير بالك خاف يسوي لك كمان على الجسر. عافية بحسون، حسون اريدك مثل الاسطورة تطلع راسك واللي تشوفه يطلع راسه تفلش راسه. يلا حسون. يا مبارك. عافية بحسون. حسون خذ هاي السيارة. خذها. باع انا حاسوي لك فيها skin حتى يخافون من عندك، انزل جنطل. انزل. هاك. روح حسون، جنطرته تعال ورايا وياي. روح قدامي، اكبس اكبس. روح لا تخاف، احنا وراك. روح اسد اسد. واقف سلام، واقف خاطي، انا كنت ادور وارجع. روح واقف واقف واقف. اسد ماكو احد، ماكو احد. طبوا. اسطورة حسون، عاش. شلون خلص ال server؟ ال server ما يفيد مال. لا يا رجل، لا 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 لا. اسروا على هاي الجبل، على الجبل، واضرب ال flare والزلمه يجي للجبل. شو تقول حسون؟ اي براحتك. هاي شو مسمي روحك؟ حسون العراقي؟ شنو رايك البارحة من سلوان؟ شنو رايك البارحة من خسرت $10؟ ما هذا ال nickname مال لايتسي. اتحداه يعرف شنو لايتسي، تعرف شنو لايتسي؟ حسون. شنو لايتسي تعرف؟ مستحيل يعرف، هذا بس جيل التسعينات يعرف. لايكسي يعني لايكسي. يعني لايتسي هو كأنك تعال حسون ابو سيدك. اقف اقف اقف. قاعدنا نتنمر عليه بالله عنه. اصل عجب، اصل عجب مال جورج بول. للحاويات نروح، البيت الحاويات سلوان طلقه هناك. يلا حبايب بقى لنا 50 share يا اساطير، شدوا لنا حساب جديد كفو. محمد رضا، عباس البصراوي، يابا هذا صدى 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 يا ولد. رقم 4. كفو شبابنا تقصرون ويانا. حسون bandage عندك؟ عندي اي حبيبي، بس انطيك. اصعد جنطه، اصعد فوق. مو هنا مو هنا. البيت الحاويات نروح نطلق ال flare. ايش بيك هنا open؟ لك بابا هناك فوق احسن. كشر على راسك، احتمال ما اخذيه. لقت لقت ما اخذيه. جنطل راح افشل وجهك. اليوم ما يساعدونا، اذا هم الزلم خلي يساعدونا. ايه يساعدوا لك ان شاء الله. ردنا اكل team حتى تاخذ البيت مالتهم، زربه عليكم على البيت مالتهم. لا اصعد اصعد هناك، اصعد هناك. وين انا اشرت لك؟ هنا انا اصعد. خلصت بنزين. قشرة على راسك جنطل، قشرة عليك. على تله، واللي يجي هو زلمة. ايه يجيك الناس flank. اقف راح. اجى الملك. هلا اوسي، اوسي هذا ايش قال لك؟ بس قل لي. ابلع يقول لي ولا يقعد. شلون؟ لا شلون سوى لك ابلع؟ باعوا خطة الكلب، تعال باع، انت وقف هنا. هنا أنا. ما تتحرك ايجي ولا تتنفس، راسك ما تطلعه، تباوع من اللي يجي من هنا، لا هنا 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 هنا، باوع هنا وين انا واقف لك؟ هنا انا. منفس ما تتنفس، خليك هنا أنا. وانت الثاني وينك؟ تعال لك جنطل. هسه اعطيك بان، تعال تعال. هاك هاي حبايه وجع راس، وهاك هذا bandage. يلا شنو رايك شخلتك قلت ايش تقدر قلت لك وبعدين لك هم تعال لك لاعب لك ما تقول لي شبي جنطل جنطل تعال وياي. جنطل اريدك هنا انا. يلا جنطولي. باوع هنا انا. تبغى شيء؟ شنو؟ نفس ما تتنفس هنا انا. اسكت سلام، دا اسمع الولد يحكي بس اسكت. يلا. حبيبي. تبغى شيء؟ تبغى شيء؟ قول ما ابغى. قول ما ابغى. عافية يا بطل يا اسطورة. انت شنو ميت؟ لا عايش بس كتلوني. اسكت. صاحبك بس. وين حتى ادليك على جماعتي؟ وين صاحبك؟ مو دقيقة حبي، دقيقة دقيقة، قل دقيقة. اللهم صل على محمد وآل محمد، دعواتك يا يمه فدوى روحك. اقول لك جماعتي وينك؟ جنب الحاويات مال جورج بول؟ جماعتي خلي باوع على الجبل، جماعتي طلقوا flare 3 منوب، ما يعرفون يلعبون. الرجال بيهم خليه يقرب ونشوف المنوب. ولا جنطل انا وين واقفة؟ ماكو ما مبينين من يمي، ماكو ما مبينين. تعال ارجع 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 لمكانك. ارجع لمكانك ارجع. دمجته full والله، قتلني ب sniper ابن ال. وينه؟ شفته. غير واحد ضربني ب sniper. شنو هذا؟ شنو والله يمكن رحت بعارها. راح تسوي بيه؟ شفته. على كيفك العب على كيفك. تعال وياي. شلونك عين جنطولي؟ ريسبكتد. الو اوس ما عليك. شلونك جنطولي؟ عليك هنا عليك هنا. الان لا تنسى الزون. ذاك هذا تشوفه؟ شفته. اكو واحد بيهم ما يدري بيكم، هو راح يجي. اكو واحد بيهم ما مرتاح له يعني. بابا هو دا يدور. لا هو مو دا يدور، احتمال هو دا ينوه انه احنا ما دا نشوفك. عود خليك موجود هنا، خليك هنا، لا تتحرك لا تتحرك. شافونا. ليش ما جبت بي يمه؟ يابا مو براسي! ابا مقلج. سوي دمك لوقعك، سوي دمك. لا تطلع راسي. الحين جنب طولي. بوع يمين، بوع اليمين انت. طيب صوت، اسكت اسكت. بوع يمين حسون انت. طشونا من ورا. ظهرنا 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 ظهرنا. لا تطلع هيك، لا تطلع مربع، هي وقعك ذاك اللي وراك. تكعاش. هذا وين السيارة؟ سيارة يمنا. سيارة يا ولد. حسون خليك بمكانك. وين السيارة؟ وقعت. صدق اعرف السيارة وينها؟ جت من ورا سمعتها. حلوة. قريبين عليه، قريبين. بنفس مكانهم. سيارة سيارة دير بالك. سلوان لو تروح zone سلوان. مو مشكلة. وينه؟ حسون عندك دم؟ وصل عينه مات. اكو سيارة هنا. انت ما عندي كأنك نادر. ماكو، حتموت zone. حموت zone اني. ما عندنا سيارة ما بيها بنزين كانت. والله كف كف. يلا امشي، ما اعطيتهم اليوم. انبطح هنا وموت، انبطح هنا، انبطح وموت. عافية. رحمة للشهداء. ابلع جنطولي. ذولا وينهم؟ بوزون ذولا ذولي كانوا two إيه. squad. والله لو ادري بيهم جنطة اللي انت دائما تفترق عن هذا صاحبه، ال team. هذا اول واحد. هذا اللي ما مرتاح له، هو هذا اللي ما مرتاح له، هذا ابو ال sniper. هذا اللي ما مرتاح له، هذا اللي ضربني بال M 7، هو هذا. هو هذا جنطة. هذا مشته. شايل M 7، شايل M 7. لو ذاك ابو ال M 7، يا هو ابو ال M 7 كان. ابو ال M 24 انا وقعني. قاعد يتجنطل بس ما وقع. هذا حتى سكنات ما عنده. وهذا شايل M 7. هو هذا جنطولي. باع راحة وطبوا حاويات. ما ادري بيهم انا، عبالي بعدهم موجودين، لكن السيارة خدعتني، عبالي ناس جو من ورا، عبالي تيمين صاروا. انا اللي خدعني جنطل. يلا حبيبي حسوك كفو ما قصرت، والله لو ادري بيهم اثنين كان بشيت على الثاني، فضينا الموضوع، عندهم سيارة هم، عبالي اربعة. بس ما عرفنا هم ايش قد، خدعونا والله. يلا حسون حبيبي كفو. فاصل حسون. فاصل؟ عافية بحسون. عندك طلب صداقة حسون، عاد يومين نلعب. يلا. فاصل جنطولي. يلا حبايب. هاي يمكم 9411 9048. لك تجنطل. تعاي انت تعاي. يلا بلاي. اوقف انا ما لابس، عندي شغل سنة. انا الباند هذا الذاتش بلاي. انت لاعب وياي اكثر من جنطل. ريمي، ها شنو عنده تسلة؟ شلونك عيني الريمي؟ كيد 157 it's okay. هاي بنية اوس فرصتك عدم فرصة تجي. لا يا الله. اقول تبيعين حساب؟ اسلوب خرافي عندها. صدق؟ اسلوب خنافي؟ ولا باوع. سلوان هاي لعبة ويانا سلوان، ما يصير. اي شنو السالفة نسيتوني؟ لعبة ويانا سلوان. فرصة جي وجوكر اقول لك اوقف لعبة ويانا هاي. اسكت لك ما اقدر خليك. انت مالك علاقة اسكت، يلا ترى انت يلا اطلع برا، يلا يلا برا يلا. لا صدق طلع لعبة وياكم، شلونكم؟ عادي احنا الاصوات الناعمة لها الحق ينزلن 1000 مرة. ايه اقول لك هاي ليش اخذتي حسابك؟ ما اخذت. قد صرفتي عليه 1000 دينار؟ ويلي. شفت حبايب؟ لا اقول لهم لعبوا ويانا ما يقبلون. انا ما لعبوا وياي، لعبوا ويا اوس يجوز. لا حتى ويا خطيه ما لعب. انت قلت اريد رقم امها. اني؟ ولا ايه. هاي قلت اريد رقم امك، حساب رقم امك. اي يا سلوان يا زاحف. يعني عده يخطبني. لا عده يخطبني، عود هو الوصي مالتك ما اعرف شنو. عده يطلب ايدي منه. اي انت مع الاسف عليك. اقول لك لا اعرفك تعرفين ولا اعرف امك، تقول لك احترمي نفسك. ما تعرف امك. خاطبني من امي. هي بقت بس انت ما خطبتك. منو قال لك انت تخطبني؟ لا منو؟ انت دا تلقن باوس. عبالي اني okay. بس انا ما اتذكر وحده بنيه لعبوا ويانا هيك على سكنات، والله ما اتذكر. لا ما تتذكر، بجد ما تتذكر. اقول لك الموضوع مال اوس عوفي انتظر. ونزل اقول لك اسمع يا بدي فوت يا معود. كنت لا بالطاوه التركي. اسكتي على باب الدوخينه. حيل. تعال انت حاكي يا امي، مدا اقول شنو السالفه؟ جت يا امها. Good luck mate. هاي السيارة مالتها. صدق سيارتها هنا؟ افتح دفتح. ما اصلا قعدت لي ورا. عاشت ايدك، لا تخلي جنطة يصعد. لا تخلي الجنطة، تخلي الجنطة يصعد. روح يمين. لا لا لا. اي كفو صعد واحد. كفو بالله. فاصل هاشم فاصل. اقول ايش تبيعين حسابك $500 قدامك. رحم الله والديك. لا والله موصيني على حساب اذا تبيعين يعني. تهلكة سريعة تهلكة. يلا ثلاثتنا بالطيارة. عافية بريمي. انت اسمك ريم؟ لا والله غيرته، خاف من تعالوا حيوانات تعالوا. حيوانات الرجال حيوانات تعالوا. مريم. كنا كنادر. سلوان لا تنزلنا حاويات ويانا اصوات ناعمة مو تهلكه. هاي مو لا هذا وماكو جنطل. تحسها ما بيها loot تهلكه. قوي. إيه، تهلكه اسكت. تهلكه إيه والله. سريعة اللي يا سنا يا حلو تلوث واطلع. اي يا سناع نبقى ساعتين بال game. اسكت اقول لك بابا. خلينا ناخذ انا وياك سيارة ألوث ونروح وأطلع. اليسناية. يلا. الله وياك اقول روح. لك جنطل اذا وقع ناكله تشيلي. لا ما دام نتي بشيله خطير. توخر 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 عن امي، توخر توخر. وجه البومه. ما شفت شلون اخذته من قدامك ال shotgun؟ يلا اخذت بدالي BKC. اقول لك بلكي تقول لي لا وطار. تجنطل. اخاف ما تفهم اقول له تجنطل. لا لا قوليها بغضب على مود تفوزين ال game. هي هاي تعويذه ما تجنطل يا معود. لا ما أعرف والله. اوس فرصتك. اكو هنا شو اسمه. I got supplies. لا جنطولي. ما حد نزل طبعا. طبعا شنو ما حد نزل؟ دورونا شو اسمه زين. flare. بالله لك لا نازلين نازلين. نزلوا. يا هلا يا هلا يا هلا. اكو SCAR هنا. يا اللي ما هلا. عنده سلاح. لا وسهلا. I got supplies. خليك Marked a انا ولا واحد location. وبعدين انت ورا. هلا. تعال تجنطل لا تبوش. اوس اوس تعال يمي. يا رب red dot اي شيء. لا صوت يمي كنا كناتر. جيتك اني. هذا bot غرفتنا. لا لا. دعت امك الغالية عوف دعت الله. جنطل جوني. وينك انت؟ من ورا ضربني من ورا. صفك لا تخاف. يا ولد يا ولد تعال. اوس. يابا ناس يمي يا معود. ها. رايح حتى ويا مكشور مدري وين. تعال امشي جنطل من هنا. هسه وقعت واحد لبي وين كتلة لبي عزه. امشي جنطل بس تعال حقهم كتلونا. تعال. تعال امشي جنطل امشي. اخليهم يكتلون هال game. okay okay. اوس تعال يمي. تعال تعال يمي. جيت ثواني بس اصبر. تعال يا ولد يم اوس. راجع لك اني راح هو ضربته وقعته ولا راح اقدر اكتله ولا بايل. بابا هم تدري وين؟ آه، بابا بابا تدري وين لا، هم؟ Watch out. ها هم ذول نفسهم team واحد اوس. تعالوا وياي. هسه هم وينك كلهم أنت؟ ينسحبون بس تعالوا وياي. هم هنا من هنا هذا ضربني واحد من عندهم ضربني بال poison. اشر ما ادري من هنا ضربني من هنا ما اعرف من ضرب Enemies من هنا. ahead. طب الهنجر سلام طب الهنجر. تعالوا اوس تعال. هسه نطلعهم واحد واحد. من هنا ضربني من هاي الجهة. Enemies ahead. واحد جاي push، واحد جاي بس. push وياه جنطل. اوس بوع من اليسار. يا بابا بالهناقر ذولا. هناقر اوس. يمكن ينسحبوا لنا هناقر هي. هناقر ذولا مو هنا. I need a mag. هذولا مو وقعت صوت يمي واحد. صوت يمي صوت بس اسكت. وين هذا؟ ذولا جوا جوا صاروا مو؟ والله ما ادري وين. هناقر ذول يمكن سلوان. push جنطل. هنا هو الهنجر ماكو احد. لا وقعته شالوه يم الحاويات ذي. ذولا شو نزلوا جونك؟ نزلوا لي جوا نزلوا لي جوا هنا نزلوا لي. Enemies ahead. راحوا هنا. صوت؟ تكون ثلاثة شيلوا جنطل. وينه مو بصفك كان سلوان. ذولا بالحاويات اللي قبل بالحاويات اللي سلوان. قدام، إيه. ياتهم هذا ياتهم قدام، ديقمسون قدام. ديقمسون. ياتهم قدام. مو قلت لك هنا راحوا؟ Enemies شنو لو؟ ahead. اي push push. صوت. انا flank يمين. انا حاطه بيسار. اوس دمك. قاعد على البعيد ترى. واحد قاعد. هنا يا ولد. Enemies تعال ahead. وياي يا ولد. خلصوا. ماشي. وين الاثنين كانوا يقمزون على هاي هم ذولا الحاوية؟ هم وين ذولا راحوا؟ هم ذولا. شو بساعة وصلوا لهنا؟ يلا يا ولد، سيارة ما انا وقت flare مو؟ اولا هم اصلا لا، ما كانوا يمي ويم اوس، بعدين رجعنا احنا، هم بقوا ترى نفس المكان. هذول نفسهم اللي نوكوا، رادوا ينوكوك. مرة يريدون يقتلون جنطولي، بس انا ما اعطيتهم مجال. عافية باوس. عاد ينزل طبعا. من نريدهم ما حداكم، ما نريدهم ما شاء الله. بس دير بالك، اخاف واحد ساعدنا على البيت يا ولد. لقت. لقت مو؟ يعني انا إيه. الاحساس اللي جاي في انه واحد هسه حيضربني من فوق البيت. هي واحد قبالي. فوت فوت عم سلوان. خلاص بلا. اكو سيارة؟ ماكو سيارة هنا. اكو دوبة. هاي طلع غيكي. I got 170. supplies. يا ولد لقت. هاك سلوان. 7 هنا انا واكو سلوان. طلق. ها. تعال اخذ، اوقف سلوان، اوقف. I got اوقف. supplies. هاي سمو شمرتها الك. اشتجنطل. شنو انا ديك Awesome. وذب لي هيك ال loot؟ لا مو هاي فقرة جديدة يعني. عافية لازم بجنطة. نشمرها. اجيب لكم طيب. دوبة واجي. يا دوبة. ماكو ولا سيارة يا الله. الله يقتلوك، روح وحدك روح. جينا تراكب بالاقطار. لقت. أضحك عليك. لقت هذا جنطة. واحد يمي سلوان، تعال كتله، تعال. تعال واحد يمي. وينه؟ هذا ياته. وينه؟ Enemies ahead. ياته. Enemies ahead. قتل الجنطة. شو ترمي علي؟ انا عبالي هو. ايش كبر ما عنده تريده؟ كش على راسك جنطل. جبت لكم دوبة. تعال سلوان سكبر ما تريده؟ لقت والله العظيم لقت. لا المرة هذا لاق مال 4 ذولا، لو طيارة هاي. انا يم 4. يمكن هذا لاق مال دوبة. Awesome. Thanks. صعد ماما. وين ال flare مقطوع؟ ال flare وين حيروح؟ ال flare وين حيروح؟ يا اخي ليش تضرب السيارة يا اخي؟ مضغوط. منو بصفك انت؟ منو بصفك؟ ايش بي هذا؟ اصعد يدوبه. روح ورا الطيارة، ورا الطيارة من هنا نروح. Enemies ahead. روح عليها. شفت شلون دمجت السيارة مالتك؟ لك عيني جنطولي. عبيتها بنزين. اشكرك. اقول لك ماكو جوايدك دوبه للبيع؟ اي عمي قول. اي والله اللي يعطينا. جنطولي. دا اشتريها دوبه. يدلل. ما اريد. ما ابغى. ليش جنطولي؟ ما اريد عيني، ما اريد. لا اي بابا ما عاجبه. بعلاء. يريد شو اسمه؟ يريد هذا. اكو drop. إيه هو راح اروح بال drop. اوس يمكن ال zone هناك يا الله. وين؟ ال zone على الجهة الثانية معقولة؟ والله ما ادري. اعتقد حيصير على المطار، على الجسر. هذا ال drop قريب صار علينا، ان شاء الله يطلع squad يمه. ما عندي طلق. ولا انزل لو تنزل. لقت راح يجون علي ناس يمه، ناس يمه. انا صفر. روح هذا حيبوق البقي، روح. ضربه. نزلني. هذا راح يروح. عليك. اقعد. راح ببلع. اقعد مرة ثانية تشيل drop لو حقك الشقة. flare قدامنا. بعدك ولاك، اخذ الام اخذها. بعدك ولاك. زين ما استخدم الام. يا ولد بسرعة. flare قدامنا سلوان. روح له. لا. scope ك ايش قد لهم سلوان؟ 4. تعال هاي 8 2 4 تعال. ها؟ تعال. هاي 8 2 4 تعال وينك؟ ها. يلا امشوا دوبه. يلا يا ولد يلا. Awesome. ليش غيرتي سيارتي؟ اصعد دوبه. على نفس تقدر السيارة تغيرها ما فيها مو تغيير مو؟ تقدر مالتي تغيرها وردية. بس اللون. بعد ليش من ما جوا تجي المايك تجي تو للوبي؟ تغيرها جوا المايك. ادري. بعد ليش ما مالتها تجي بيها تجي للوبي؟ دوبه. بيها أوس ما دوبه. تجي. ما اعرف والله. صدق اوس ليش ما تجي سيارتك؟ مو مالتي باثنين ذني النجوم، ما هاي مالتي بيش بثلاثة؟ اي. ايه مالتي باثنين. شنو باثنين؟ بس شكل. يعني هاي من تشتريها باثنين مجوهرات. دير بالك اوس، دير بالك. كل سادين الجسر اوس. واحنا ايش نباوع يعني دير بالك. يعني لا تنطلق طب زيادة بهذا مكان من سوق. هناك عيني جنطولي. ذولا بوشن قلوب سكول يا ولد. ايش؟ شنو رايك اخذت تسلم منك؟ اشكرك عيني اكو فلير جنطولي. وينه؟ لا تروح للمطار، ارجع، لا تروح للمطار. العدوان شكو عبرت الجسر؟ ارجع يعني على الجسر، ارجع على الجسر، دا اشوف اكو عالم اني، ارجع على الجسر. ليش اكو عالم؟ من عندكم ثلاثة؟ طيب جنطولي. ما حد يريد؟ ما ابغى. لا. بيته خلاص. لقت. جنطل. اشمركم بالمي بس يجون. واحد الدنيا. هسه واحد شو يشوف؟ حتى الجنطولي ما جنطل. يشوفه. ابي شتا واحد من يطلع للدوام الصبح. هاي شو اسمه السيارة كان بدلناها. عندي بنزين انا. هاي مالتك هواي تصرف، مالتي ما صرفت هالقد. ايه. هاي الظاهر 6 سلندر. هاي متجنطلة. ناس بوشنج 90%. شو سلندر؟ يلا بوش لهم ماكو مشكلة. باوع يعني عليش حاطين الضباب؟ بتقولوا لي ايش دم باوع هسه؟ ايش دم باوع؟ روح افول بنزين روح. يلا لا تدوخني فول بسرعة. راح انزل افجره هو السيارة احرقها على راسه. اشكرك. وانت وين لاقي تسوق هيك سيارة وانت دوبة زايدة عليك. صوت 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 شنو الباب؟ استاذ عن روح لبيتنا، روح لبيتنا، روح لبيتنا. دراجة هواي عليك. روح البيت تخاف جاي خطار. شلونك عيني جنطولي؟ ماكو احد، ماكو احد، هذول بس هسه هسه حيطلعون من العماير، هسه راح يطلعون. روح للسكول ابني، خليه يروح، خليه يروح. يعني ماكو هيك فرينا الخريطة كلها ترى، والله ما يصير هيك. وبالاخير راح نبلع نموت. حتى لو تفوت من يمه ما يطلع لك، مبطوح بالقاع بالبيت. لقت بدلاك يقوى ويقوى. اصعد عتله عتله جنطل. شو نشوف سلوان؟ شو نشوف؟ شو نشوف؟ لاك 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 لاك. شوف فوق انا فوق انا فوق انا فوق انا فوق انا فوق انا. هذول هم ماخذين المكان اللي انا اريد اخذه. هنا هذول هنا. هنا غير. هذول هنا. هنا اصعد اصعد بعد بعد. اصبر اصبر اصبر. لا عوف السيارة، عوف السيارة. ما يسمعونا، ما يسمعونا، ما يسمعونا، ما يسمعونا. يسمعوك حبيبي. شنو طرشان؟ ماكو ولا واحد يعني. موجودين موجودين. شو نشوف احنا؟ زين شو تشوف يعني؟ اصبر هسه عشان الكلام. بالعماير خويا، بالعماير بالعماير. okay ذول بالعماير. يعني خل نطبلهم. اصبر ما نشوف كل شيء. اتراك. يعني الله شنو هذا الجو الجايف؟ هسه نبوش لو شنو يعني؟ نبقى هيك؟ اصبر بابا. يلا اوس تعال تعال. اوس من تشوف واحد يقول لي. صوت سيارة. هاي سيارتنا. تشوفها جو هذول بالطابق الجوي. سطح. واحد صعد على سطح. knock finish. هذا منو هذا؟ واحد ضرب من يميننا يا ولد. اثنينهم full damage. Full damage اثنين. اي والله full damage. واحد طلع من الباب، جنطه لهنا. جنطه للباب، الزم الباب. لا تخليه يضربني ابد. وين؟ داش ما سموك. الباب. شوف. مبين ما مبين، كل شيء ما مبين. على تروا. براسك جنطر يا مطي يا حمار. شو علي يعني سلوان؟ شو يا علي؟ حمار. ترى انتوا شو أسوي له اصلا يعني؟ غلط هنا وقفتوا. شو اسوي له غلط، يعني؟ كلش غلط. قتلت هذا اللي جاكم وقتلني ابو العمارة، شو اسوي له؟ قلت لك الزم الباب، الباب، الدرج، الدرج، الزم الدرج. قلت له الباب هذا اضرب على الباب. لزمته يا ضربته، لزمته ضربته موقع يعني. عاوز. طلعوهم. اقول لك ترى على راسك يا noob. عافية بجنطولي. راحت الام طلقه ما ضربت بيها، طلقه ما ضربت بيها. يقول له الزم الباب، هو من يفتح ال scope حتى ما يبين شيء. مو انا شايفه، انا شايفه، انا شايفه، دا اقول له بالباب، بالباب مال العمارة. بس هو ما شايف. انت قريب عليك، قريب عليك، تعال بصفي واذا تشوف شيء حقك. عافية بجنطولي. ما سلوان من البداية ما يصير نوقف على هذا، هو ماكو ضباب لازم قبل نبش. يلا كفو يلا. GG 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 جنطولي. رحم الله وديك على السيارة، اشكرك يا أسده. ايش بي انا ما تدزي لي سيارة بيها قمر؟ لا تدزي، لا تدزي. افكر. لا اخليها اسحب على ال DP وبعدين اللي يبقى ادزي. لا تدزي له هاي الدجاجة هاي مثل العصفور. يلا هاي طيارة باشا. يلا عين الشرفنا. لا حادز لك. ما اريد. لا والله اي همزين ما صار همزين. يلا الله يلا همزين. يلا bye. اي عافية. يلا bye. هلا الله يا شلب جنطولي. يلا حبايب. 941 25 0 6 4. شلونك عند جنطولي؟ شلونكم شباب؟ هلا حبيبي. هلا بجنطولي. هلا. شلون الصحة؟ هذا حسابه جديد سلوان. اي عادي. طالع انا من ال game. الله طالع انا من ال game. ما العب. ما العب اني ويا جنطولي. الو رقم 4. نطلع ال server كله بوتات. رقم 4. الو. بعد الصوت ما رجع يمه، يمكن نعطيه صبر. رجع هسه، رجع. وين ما رجع يمه؟ مو تحكي انت، لعد انت شنو واحد؟ رقم 4. رعب. استغفر الله يا رب يا معود. رقم 4. اقول لك خو ما هكر انت. لا لا. قل له ايه. الله عليك. إيه. والكعبة لا مو هكر. لا عاد شو حسابك جديد؟ بعد بالكارت ذاك سويت حساب مو مالتي، هذا مو مالتي. لا عاد مال من مال جنطولي؟ ايه مال جنطولي، انا حسابي ذاك 60 بس جاي باع من الموبايل مالتي. شو اسمك انت؟ عباس. عباس المتجنطل. اقول لك تقول تجنطل. المايك مالتي شوية تعبان. لا لا صار كل زين هسه، احسن من مايك جنطولي. اقول لك شنو رايك بجنطل عباس؟ والله زين جنطل. ايه خريط مو هو؟ ايه ايه عافية بالبطل. بس يا حفظت اياها وياي، اخذت الطلق شكو يعني. قطع هذا مسدس. تعال على وقعت الصوت. دفاع 5000 واحد بشت. وربي وحش، وربي وحش يا بطل يا اسد يا ملك يا زربه يا اسطورة. ابلع عيني رعب. ولا يقعد اول ما نزل كتلة. رعب. هو اللي واعي اول ما ينزلون يبلعون. حلفه بالبطل. لا وانا دا حلفه بالهكر. يا هكر لا. الو هكر. سلوان دم. بس هاي بيبسي عندي. هكر. يعني اوس طبعا في نزلاتك في زبالة. ثواني نزل ثواني. بعد منو نزلنا؟ سلوان انا ما دا انزلكم ترى. نزل حسون نزل. شنو؟ يعني هذا برا. اوك هاي لبرا اضربها على عناد جنطولي. كل واحد باش. اريد يفكر يبوش. هاوس. حبيبي. صار بصفنا. صار بصفنا. قلت جنطل. صار بصفنا هاوس. دامت حبيبي لا تلح. وانا عندي مسدس وهاي جيبها لهاي. اعطيك هاي poison خذ هاوس. لا لقيت هاي لقيت هاي لا تلح. شمر هاي شمر هاي شمر هاي. هاي بش هذا يمكن. all dead حبيبي. all dead all dead. all dead. انت ما تعرف شنو all dead ترى اصلا اوس. ها اخر زي ديسكورد. مايكرو ال all dead. ما العب مايكرو انا. ليش ام الرمان هذا وين بالطابق؟ ياتي هذا وينه؟ هذا هو اللي وقعني. قول له all dead سلمان شوف شو راح يسوي. اكو واحد بالبيت اللي على اليسرى كلش. وهذا واحد يمنه. البوتات من تطلع. اي شمر نيدات. هذا وانا شفته. هذول يعني من يضرب؟ شلون ما واحد بشوا ذولا. لا هذا بس عليه واحد bot هذا. هذا واحد بشنا واحد بشنا. يلا خليج. مدمج full هاوس. تعال ساعد لي. وينه؟ فوق جاك. وقف بالباب وقف بالباب. بالباب واطلع له. مدمج full ترى. بدك تمشي؟ ما عندي والله انا مدمي قليل. بخر من يمي اصعد فوق انت. انا عندي shot. صاروا اثنين. علمنا. يساعدون. بعدك سلوان دير بالك. كفو. باش واحد باش. squad ثاني باش سلوان. هذول اللي على اليمنى كانوا وين؟ قدام دير؟ ما ادري. كفو بعد واحد دير بالك. بعد واحد. هذا شو تحالف؟ بلا damage. لا عليك. القيها شقته وجم طولي. تعال اكو دم كل شكو. بلع جم طولي. تريد شي يعطيك؟ لا كل شي عندي. Okay. خلصوا يمكن. ها هي خلصوا. بكلي يطلع لنا واحد مكمبر. ذولا مو ثقة ترى. حاله بحال جنطولي. ها انا وداعي. صوت. هاي شنو هاي انت؟ بس دقيقة. لك جنطل. يلا امشي سلوان امشي. انا شاك بهاي العمارة اكو ناس. وين وقعته وينه؟ هذا قدامك. Enemies ahead. knock مو؟ بسكول ايه. اي هذا ويا جماعته فنشته؟ ايه. ما عنده هذا. يمكن هذا جنطولي. اراد لنا سيارة. دقت. بس اجيب سيارة. ناس على سكول؟ مو مشكلة. لاقي لقت. بس لا حيبشون على جنطل. ما اعتقد اكو احد بسكول. اطلع روزك اطلع. سيدي حط سيارة ادري شو الفقر هذا؟ قشر على راسك جنطولي. جنطل. هسه اقوى واحد بكم انا. إيه. برعب. اقول لك شنو رايك باللعب؟ انا اقول سلوان. سيارة جتي منها سلوان. اثنينكم بو انه مناوب. اشكرك حبيبي. هاي سلوان حيجي على سكول. سكول؟ يلا حيجي على سكول. يمكن وقفوا وشافونا اياتهم اياتهم حيوقفون وقفوا. يمكن شافوا الجنطة. اثنين knock. شوف حسون والله. تعال سلوان ارجع. حسون. العن. حيجون جماعتهم يمكن راح يجون. حسون لقيت لك صعده لو بعدك. جوي جماعتهم. Full damage. واحد ما ادري. استريح يمهم استريح. بزعل ما لها داعي هاي. استريح. بزعل ما لها داعي. الو. ذاك صاحبهم الاخير. بلعني وحده. اسد. وينه؟ اشر. ذاك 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 ذاك. يضرب sniper. ضرب بال shotgun ضرب بال shotgun. من ال shotgun طب. ما عندي scope انا، هاي المصيبة. صوت يمك رقم 4. انا وين؟ بالعمارة؟ شفته. ولا طلقة بي. 4 الموت. Full damage. لا عادي هاي. انا مقلش؟ ما ادري مقلش ما ادري. واحد منا الثاني قاعد. شباب شو رايكم بجنطل؟ شفت الاسطورة شلون قتلكم؟ لا قوي سلوان. عامل فجر السيارة. جنطولي. ذولا فنشتهم ولا لا؟ ذولا 3 finish. ذاك واحد. ما ادري قاعد. كفو جنطل. جنطل. ناس ورانا سلوان عماية. حسون ما شاء الله ال loot يمه full. جاي يلوت ويحيى بالعماير بعدين. ايه لا العماير ورانا. ماكو يمك سيارة؟ لا ادور. ماكو. ال game الجاي ما بي ولا سيارة، خلي يجون اهل العماير حتى اقتلهم. اخذ سيارتهم. امشي zone امشي. لقت. يمكن اهل العماير حيجون. scope عالي ما عندك هوس؟ عندي 8. عندك sniper انت؟ لا. اعطيني اياه عاد. عندي shotgun و M4. يابا تعال وراي خل نروح zone يا حبيبي، ايش تسوي؟ شوف صندوقه ما يطلع الجبان. يلا جايك، مو هذا ولا جوي لقت يمي. بس اشوف سيارة بالكوكب هنا. قرضا قرضا. يميها مدت لك بس لا كتلو الجنطولي. بعد شكت لهم بعد هاي. شفت واحد يمكن. سلوان طب الزون لا تتواجه. علامات والله ذاك ال game، انا ضجت على ذاك ال game والله. اضرب قلت لك اضرب على الباب، لو بتضرب على الباب انت ماكو كان هذا ما طلع. هو هذا رجع اتذكر. لا لان واحد دفع قلت له اضرب على الباب. عندك تاخير بالدماغ انت؟ بالدماغ سلوان اذا تجي امشي جنطه امشي اسكت. روح الغلط منكم والله، انت راح تبشيت. بابا انا ما ابش بمكان ما اعرف راسي من رجلي بي. اقول لك سلوان انت رحمه لوالديك عندك تاخير بالدغال؟ لا بالدخل. انت ما بس فالح باي والله العظيم. تجنطل لقت عوس يمي ورا ساعة. انا قلت لك اضرب على الباب، لو بتضرب على الباب كان ذاك ما طلع. يا هذا مو ضربنا للباب، مو ضربت على الباب رحمة لامك. ما ادري اضرب على الباب، ما ادري اضرب هذا اللي فرقكم من ام راحت مني ما ضربت. هذا مرجعنا. اضرب على الباب يا noob. انا هاي غدرني تدري من هو؟ يعني بشرفك هم بالعمارة ايش يطلع لي واحد مسوي flank يمين. اقول لك سلوان رحمه لوالديك انت شنو عندك تاخير بالدغال؟ بالدغال كافي عاد. قش على راسك جنطل. فكتاب والله العظيم. جنطل عرفت هسه ليش شو اسمه؟ عرفت ليش يصير تاخير بالدغال؟ scope 8 اعطيني اياه. زين ايش عندك قناص؟ او تتذكر البارحة شلون كنت لون ب red zone؟ ايه وعندنا تأخير بالدغال. تجيب ال scope 4 تقول عندي scope 4. قاسم. Thanks. مكاننا جاي في سيارة ماكو. لقت والله لقت. بالدغال. لقت اوس. يابا هاي من يمه صوت يا معودين. عيني رعب، مو اول ما نزلت قتلوك. سمي نفسك رعب. روح غير اسمك روح. رعب اول ما نزل بطحه. او ذاك الواحد. رعب شي سحاب. شلون فزعت له فزعه، بس ما لحقت ذول الاثنين لان كان عندهم تاخير بالدغال. ما لحقت. شلونك عيني جنطولي؟ زفت. ليش جنطولي؟ هيك. بنت سلوان. حبيبي بس اللي واعدهم وتون بدات ال game. ما يموت بس جنطولي. ايه هو انا جنطولي الوحيد يموت. ايه الاساطير دائما مخدوعين فما اهتم لهيك يعني. معقولة ماكو احد هنا؟ أنا صار له ساعة تلوق. خاف تلوق؟ هذا تجنطل دا يسوي لنا لاك، دا يسوي عنده تأخير بالدغال. بالله بالله يا noob. لا ما حد noob غيرك، لازم لو خور طب كتلو. والله العظيم لو هذا مواجهني، والله العظيم لو والله هذا العظيم مواجهني ويدري بيه غير كان كتلو. شلت راسك وراسه. ايه يا ما أمة أدري. الاسلام سيارة ماكو، شو المضرطة؟ صدق كذي. بعد zone وين؟ ال zone على الجهة الثانية بلعنة. اكو هنا مياه نسبح بها. ماكو سيارة، ذيك buggy جيبها، buggy جيب هو ذيك buggy. شبت، إيه. بس انا جيبها ما لو فتنا من ستورتك. الجسر، اذا بلعنا، اذا فتنا من الجسر نبلع. اذا بلعنا من الجسر فتنا. يلا. باع سيارة كانت بصفها وما شافها، صدق عندك تأخير بالدغال. يا دغال. هذيك السيارة. صار طولي. نعم. هذا دغال. وينه؟ منو دغال؟ لا هذا وينه؟ بالحايط. الدغال. وش الزون؟ يا ولد تريد تروح على الجسر؟ انا ما افوت من الجسر ترى. خليك باوع بالك. باوع، روح بنهاية المي هناك وقفنا. وين؟ يسرى وقفنا بنهاية المي، يسرى خذ يسرى، يسرى وروح، روح، ايه روح منا، خلينا بالحواف. روح. بابا ال zone هناك على الجهة الثانية، انت شبيك؟ ما لك دخل، سيارة، سيارة سيارة باوع. ابلع. شفت؟ خليك ويا اسطورتك، ما لك دخل. ابلع. تراك. ابلع. اعتب عليهم والله تراك. شلون شلت راسه؟ دعمها بالحائط قام ما يدري وين يروح. هاي sniper عنده. ما اريد هاي المصيادة اني، اريد غير شيء. شو تريد دغال؟ لقت. امشي ارجع لمكانك. اكو drop بالمي. drop. اوس. ها حبيبي. شوف لنا دغال. قرب الدراجة، قربت السيارة مالتنا هنا يمي، وين رايح؟ قربها يمي. سفينة عبرت ذيك. هاي باوع كلهم عبرت. بلم بلم دي يعبر. باوع. لا تضرب. اقول لكم اليوم الجو مو بارد؟ لا لا. شو متى يبينون ذولا؟ اوس اوس تعال امشي امشي، خلينا نعبر الجسر، امشي عبر. امشي نعبر الجسر، امرنا على الله، امشي. تعال. غلط. ما اخوي العج وين تروح؟ وين وين؟ اعبر الجسر واعبر المي. يلا روح. ما يعني ماكو، لا لا انا اكو ما التزمت بالخطة، ما تنتظر لان نشوف ال zone وين يصير بالضبط. ال zone هناك حبيبي مبينه مبينه. لا ما تلتزم بالخطة مال اسطورتك. لا هم ذولا اخوي هناك يم الجسر. مع السيارات لهنا. هاي السيارة حركت. المتابعين جاي يقولون روح لل drop. طلقه يموت هذا. لا طلقه يموت هذا. بعد ما وين دمه؟ خرب ام ال buggy، خرب ام ال buggy. شلون دمه هالقد ملخته؟ هاكرز يمكن. هذا متجنطل. ايه شوف حسون دكتورة لا ترجع تقول. حاله حال جنطولي. بس تحوص منا ومنا، انا ايش بيك انت؟ حجله خو ما حجله. والله حبيبي شرفتنا، ما ادري شو اسمها. نورتنا. نورتنا. سلوان لو نكمل كلاسيك. ايش كنت لك؟ الصوت كله من وراها تسون والله. من ورا جنطولي. ايه. جنطل وهسون. سلوان انت طلب صداقه سلوان. يلا حبيبي نورتنا يتلح. بس من اوقف حسون بس اسولف وياك. ايه منو على التعليقات؟ ما ادري. شنو مع التعليقات؟ علقت من حضاري. اني؟ انا دا احضر، بس انا احضر هنا انا احبه. ما ادري هيك، ما ادري كتبت ضجت وانحضر. تقدرون تفتحوه؟ لا ما كتبت ضجت، انت مفشر. ليش مفشر؟ ايه ليش تكذب وتقول كتبت شو اسمه؟ مو عيب؟ شو اسمك باللعبة؟ شو اسمك بالفيسبوك؟ عباس سعد. عباس سعد؟ ماكو شيء. اليوم ما نفتحها عنك، اليوم ما نفتحها. اعتذر، انا اعتذر عن محظور حظر دائمي يمكن سلوان. او دا نفتح عليك حبه بسيطة. يعذرون على التعليق. لا عادي قلبي، بس عيب التشبيه لا تعليق. ما انا كتبته وتندمت. عافية. اي عافية بالبطل، تأدب يا ما ميدب. ما ميدب، هو ما ميدب. عافية بالبطل. يلا عيني. يلا نورتونا. الله وياك حبيبي عباس. هلا حبيبي. هلا بيك. الله وياك. معلش الانسان من يعترف بغلطه، هاي اموت على هاي الشغلة، اموت على حتى يفشر يقول انا غلطت. هاي يقول لك من اعترف بذنبه فلا ذنب عليه. شنو رايك جنطل؟ والله عليك دوخروا بس اعلانات، دوخروا. 9 4 1 3 2 3 6 0 حبايب. والله ضوجتني هاي يعني البقي ماكو هيك سيارة، كنا كاروكم الهاي. حيروح ويرجع على البقي. عافية بكتار، هذا قبل صلخة عافية. اي كي دي زين خوش يلعب هذا. هلا بكتال. اطرد يا اوس. ردي بابا. بابا ردي. يلا. ام عود ردي. يا جنطال. انتم بيكم مشروع رقاصين، ليش بتشتغلون بالهذا؟ دقيقة هسه نتمرقص ويا جنطولي. اقول لك شو انت عندك تأخير بالدغال؟ ايش كتبت لك؟ بدي احكي جنطولي. Let's fight together. Let's fight together. يا حبايب. بقول لك سلوان. الو. حبيبي. سلوان. سمعك سلوان. من الاخير سلوان اذا نزلتنا سهلك ابتلي بيك. وين؟ نزلتنا سهلك اقول لك ابتلي بيك. شو يعني؟ ما ادري، المهم لا تنزل سهلك اخي، خلينا نعمل لك game في حظ. شو اسمك؟ game في حظ. اسمي حمودي محمد. اب حموقي. اب حموقي. اهلا اهلا. ابو الاواويس، ايش بيه ساكت ابو الاواويس؟ انت تهلك يا حبيبي. تعال استاذ يعني هذا خلينا نشتغل. سلوان اقعد راحة. صيحة الجنطة. سلوان اقعد راحة. يلا. تجنطل. اطول تجنطل، اطول تجنطل هاي. التجنطل مالتك ما عجبتني، راح اشمرك تهلكه. تعال. لا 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 شوف. ابو الاواويس ليش ساكت ابو الاواويس؟ عاد انت شو اسمك؟ حموقي؟ ايه. انت هم تاكل جبس؟ يلا جنطولي. ما اكل جبس. الو. هذا سينما. اقول لك ابو الاواويس. حبيبي. اريد انضم لل clan، تراني لاعب اعجبك، اسحلك باعلى room، باسهل room قصدي. شو تريد تسوي؟ باعلى room يسحلك كوس. ما دا اسمع، خليه يحكي الولد. اقول لك اريد انضم لل clan. تريد تختبر حموقي. على قولة حسون. ايش قد عمرك؟ 17. okay سهلة. ممكن اسالك سؤال؟ عافية. تعال تعال push، تعال push، ذولا واحد فيهم واقع هناك. لا push ولا بطيخ. عافية بالبطل. والله واحد فاصل هنا. بس ماكو ما يموت. خاف مقلش. دير بالكم دير بالكم. ايه هو مقلش مقلش. فاصل ما يموت. جطة اطلع منه واني منه جطة. بلعته بوكس بلعته. خرب عرضك. لك عاش. بوكس قبل finish. يا وحش والله. مدمجه فلاني. متسول ابلع. اقول لك رقم 4 هناك. كتال. قول حبيبي. ليش تريد تدخل ال clan؟ ليش تريد تدخل؟ والله عجبني ادخل فد مرة، يعني انتم ما شاء الله اعضاء اقوياء جدا جدا. دير بالكم 3 ذول squad كامل هنا. وشولي. بس enemy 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 enemy. بس فيكتور سلاح كامل حاويات كامل بس. طول صوت طول صوت. راح ابشر راح ابشر راح ابشر. طلع سلوان دمج طلع له. يلا ولا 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 يلا. كفو. يلا بس shotgun عندي. عاش يا بطل. والله كفو. طلع ما عندي طلع. سلوان اللي يسميك لاعب يعني ما مكذب. هاي يا لا. واحد قبالك. يا شو انا عندي سلاح وطلق. كتلة جنب. هذا كتلة سلوان كتلة سلوان. كتلة سلوان هذا. كتلة سلوان. واحد على البعيد واحد. لك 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 لك. لا بس صار عليكم. لا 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 لا. بس صوتي ولد ترى دوخه صارت. هد شوي. تعال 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 دون تعال تعال هنا تعال هنا. تعال يمي تعال يمي تعال يمي. اقول له تعال يمي جنبك. تعال هنا. صوت وشو. بس طلق طلق. اوس دافع انت، روح روح انا دا اعالج. دا اسوي دمي ما وشونا 4. full damage. يا الله ما عندي طلقه، شنو واجههم؟ بعدين انا على حتى شو اسويهم ما ادري. وقعت واحد منهم اني، هم 3. ارجع سلوان ارجع دمي كلش لو ما اقدر اجيك. سلوان هذا انسحب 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 بس انسحب اذا تقدر. اي كفو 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 انسحب. تعال خلينا نطلع من هنا. ماكو دم ولا دم ولا بطيخ ولا كل شيء اكو. هاي متنا حبيبي. خلينا نرجع بالمي سلوان. دير بالك. جوي. متنا حبيبي متنا. هاي الكعبة جوي. متنا. ضربته هيدا ماكو عمي والله ماكو هيج. لا دم لا سلاح براسه خير. بس المشكلة دم وسلاح ماكو والله. GG. بيس بس GG جنطولي. GG جنطولي. عندهم full سلاح وكم كمبر لي ورا الحاوية، قبر لفة كذا التلاعب. في بجنطولي. يلا حبيبي نورتنا. يلا حبيبي نورتنا جنطولي. اقول اوس. لا حبيبي. ما قلت لي هسه. والله شفتك والله كنت داباوع عليك اني، هذا جا منا انت افتريت ورجعت وقلت لك ذاك، حتى طلقه ما ضربت. يعني حالك حال والعب. اسمع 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 هي شنو الحالة حال جنطل الله يخليك. والله ما عندي دم. انت شفت؟ ليش شنو؟ اقول لك انت طلقه ما ضربت. واقف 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 عيني انت الطلقة ما ضربت. ها يعني هاي شنو صارت انت يعني عندك خفت منه. احنا هنا اللي يجون ما يخافون حتى لو دمه شعره يضربه طلقه. زين اختبرني ب room وشوف. لا حبه بال room قلت لك راشديات. مو المستودع. سهلة حبيبي سهلة بس ماني مو بكيفي الا جنطلي يقول لي انا اخذ اوامري من جنطولي. اذا يقول لي جنطه اي لازم. بعدين بقى نفتح ان شاء الله clan. بعدين نفتح موضوعك عود الجنطولي. اي. بس انت منو تشوف احسن واحد يلعب بينا؟ والله تريد الصراحة؟ ايه. ما اكذب عليك. ايه. سلوان. خلاص اطلع من ال clan، انسى انه تنضم، انسى. لا وقف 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 اوس، والله دز له العظيم. طلب صداقه سلوان سلوان، دز له. انا ما عندي هنا صراحة وما ادري وقف شنو. وقف. ما شاف عندي. سلوان عنده النجمة، يلا. إيه. والله تقول لي. إيه. game خير، يلا game خير لعيوني. ما عادي يقبل عادي. جنطولي، هلا لعيونه ولا يقعد جنطولي. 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 اسف. جنطولي لعيون آسف. نفسي، يلا لعيون نفسي. لا اسفين والله. لا لعيون نعم، روح. جنطولي. اسفين. اقول لك زين، قل له تجنطل بالله، دا شوف شلون تقول تجنطل؟ قول. شنو هو؟ قول تجنطل. اي حسن. لا ما راح الصوت. هذا يرهم سلوان يدخل ال clan ضابطها. شنو رايك؟ ها شنو؟ تجنطل. هاي بعد واحدة. لا ما يصير، لازم تقولها باحساس يعني من داخلك، ما يصير هيك من ورا خشمك، ما يصير. شنو رايك؟ ما تريدني اقولها بعد؟ جنطة شنو رايك؟ ما عجبتني، يعني لازم اقولها ما بغضب. عجبته. لازم بغضب، ما غضب. عجبته. تجنطل. بس على كيفك، على كيفك، لا تموت، على كيفك. شارع تجيك امك بالتفكير. والله على الطريق، على الطريق ان شاء الله. سهلة حبيبي، سهلة ان شاء الله خير. حط ready، حط، يلا خلينا نلعب ال game ثاني. يلا يلا روح يلا. لك والله كفو اساطير والله. على انا جنطل. عافية بالبطل. العالم راح تتخبى. Let's fight together. شوف وين راح، شوف على ودي اخذ هاي الصعدة با. شوف شوف. Good luck, mates. هسه راح نزلنا مكان. هناك عيني جنطولي. من دفعني؟ اوس. حبيبي. اقول لك هذا فصل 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 طين، خلي هو هم ينزل. اقول لك بربك لا تخلي النزله تهلكها، okay؟ شرفك. لا لا. خلينا لا نلعب لنا لا، فد لا. game نجيب هذا. لا حب احنا هذا لعبنا ترى، ننزل حاويات، ننزل هذا، ما ننزل باماكن. إيه، شلون هسه كل شوي كل شوي. اي حتى لو نموت عادي عادي، ترى اللي يلعب هسه احنا ننزل، خلينا ننزل بمكان ويظل ال game بعد امشي. حلو. وبالاخير عود نموت لو ما نموت. شوف يا حبيبي راح اقول لك شغله واحدة، انت سالت، راح اقول لك شغله واحدة اوس وهذا الولد كتان. ايه انا هاي من خلال ما لعبت انا اللعبة اول ما بديت على التليفون لحد هاي اللحظة، ثبتت لي هاي اللعبة انه هاي اللعبة ما بيها لاعب. اي تعرف ليش؟ شوف اول شيء هو هاي اللاعب اللعبة يثبت لك ببجي ستيم. لا مو شغله PUBG PUBG Steam. PUBG Steam أقول لك لاعبها PUBG لاعبها PUBG Steam انا من قبل اصلا تجي PUBG Mobile. شوف هاي اللعبة يا قلبي PUBG Steam يراد لها واحد يعرف يلعب، يعني صدق يعني يعرف يلعب، يعني صدق يعني، لانه اذا طلقه واحدة تضيعها خلاص انت knock. PUBG Steam شارتك خلا انزل. هاي اللعبة PUBG Mobile تخطيط، تعرف شنو تخطيط؟ يعني انا اقول لك تخطيط وحظ و loot، هاي الثلاث شغلات. سلوان حبيبي، لعبة انترنت و ping هاي اللعبة حبيبي، وجهاز قوي. وفريمات. اسمع جهاز قوي. لعبة loot همين. اسمع، هو انا اقول لك تخطيط هي كل اللعبات لازم تخطيط خويا. لا كلهن لازم. لا هاي اذا شوف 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 حبيبي، هاي اذا ما تخطط انت ميت، حتى لو ملك اللعب، لو كلش قوي بال shooting يعني أكيد. هاي شغله يعني تخليها ببالك. شغله ثالثة قبل شوية احنا ذولاك شلون كانوا متفوقين علينا اللي قتلونا بالحاويات؟ ليش؟ حيصير بالعماره مالك. والله حظ. سلاح ماكو، سلاح ماكو، سلاح ماكو. شوف بس هذا ال shooting اللي سويته اني زربه. يعني ضربته هي ضربه head. ظهرنا ظهرنا. Watch out. والله مدمج. دمج هذا. توني سلاح. هاك بدك تحجون يا وليد. شلت مسدس؟ لك شفت دمي لو ما شفته وقعت اثنين ترى. صعد loot. هذا سلاح، هذا اخذه، تعال اخذه. هذا سلاح يمك. دير بالك الرأي قوي. هذا سلاح اخذه. اجاك اجاك اجاك. روح له، عنده مسدس، روح له. اجاك. اعطيني صوت ما ادري بيه وين. واخير البداية. وحش والله وحش، اقسم بالله وحش. بس صوت صوت، خلينا نسمعك واحد برا. سلوان سلوان منا منا. بس صوت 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 صوت. ادري ادري. سلوان رجعوا رجعوا، انا لازم ارجعوا. وين ال shotgun؟ فشلنا. وحش. زمي زمي سلوان، تعال زمي سلوان، زمي. عاجي عاجي عاجي، راح نفنش عاجي. هذا راح يموت او شيله. هذا وين؟ هذا يمنا. يلا يلا كتال، قول لي يا ستة بطل انت كذا، يلا ابدا. مو قلت لك اسطورة، قمت اعيط اقول لك اسطورة مع الاسف عليك. تسوي لي قاسم، تسوي لي قاسم. والله دمعه وصدق دم. لا والله بس shotgun بعد ولا ايش عندهم باوع. هشون سلوان. حبيبي تعال اصير لك دم، هات. I need a scope. اكو واحد هنا انا بهاي العمارة اللي ورانا. كل العماير موجودين بكل مكان، ترى موجودين. لازم نقعد safe. ماخذين ويا ال safe لازم ندمج face، نلعب عليه كيفنا. خاف يقتلون جنطولي، اجونا ناس من بعيدهم. لا knock. Watch out. من الصحن؟ والله M7 و scope 6 شلته. بعرضك اوس. لا ترى لا اوس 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 اخيك لك. اوس ليش تلعب لعب وحدك؟ انتظر جايين وياك. ورانا ناس ترى بالعمارات. مو احنا نريد ال loot يا اخوي، هذول لازم نعبر لهم. عندي shotgun بس تعال. تعال انت وياي. قول جايك جايك. تعال وياي تعال وياي. حيروح لصاحبه. هو مال يروح له رايح له. هذا الاخ حيروح له. خلينا بالمسدس وقعته والله بالمسدس. الله طلع هذا. صوت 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 اي صوت. اقعوني من ورا. اقعوني للعماره اللي طابين بعمارتنا. صوت يا ولد صوت. ثلاثة knock. لا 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 جنطل. صار بالحفرة. باع النقس، باع النقس الخرا. شنو هذا من يابا جنطل يعني ليش تلعب وياي هيك لعب يا اخوي؟ يابا shotgun shotgun، دا ضربه shotgun، يعني شو اسوي له؟ ابا ال shot. هي هي شنو هاي؟ قلت اسماء ابوك. ما عندنا نعال، ما عندنا. والله كلهم وقع. ساقف. فرض انت وقعتهم كلهم. زين تم يمنا، شلون تبوش؟ وانت تدري يعني هسه راح يشوفون وراح يضربونه؟ تدري وقعونا من ورا. لازم نعبر عليهم. خويا تعبر على بصفنا، مو نعبر على ليش عبرت؟ ليش عبرت؟ يا اخويا شلون عاد انا اعوفكم وحدكم؟ مو قلت له بس انا ياك نبش يا اخويا، ظليت انت وجنطل، عليش بالاخير؟ وشنو الفايدة؟ انت كان متتو ذولا بشوا علينا اربعة قتلونا. ما متنا اخويا، ما متنا. انا قتلت ثلاثة، انا وقعت ثلاثة، باقي بس واحد. ما يصير اخويا، ما يصير. ما ادري ايش سوى. هو لو ال team يتحرك سويه لو هذا ما يصير اثنين هناك واثنين هنا يا اخويا، هو team احنا غير احنا غلط ترى بشينا، احنا ترى غلط بشينا والله. المفروض نظل بالعماره. لا والله مو غلط، لا والله مو غلط، ما عندنا بس shotgun ات على اساس راح نشرم هذا ظلينا. يلا حبيبي نورتنا قلبي. يلا مع السلامة. الله وياك قلبي. يلا حبيبي. ولا game اخذنا، ولا game. تعال room، تعال room. يعني اوس والله حرام حرام والله. لا اخي العب game، العب كلاسيك يعني والله العظيم كفر احنا ما ناخذ ولا game. والله كفر. اي والله جنطولي. شنو من يلي؟ بس لا يعني. مال جنطة. نازل انا سلوان. عفوا يلعب، يعرف يلعب، ما طلع يعرف يلعب انا نزله. حط رجل. هاد شنطة. حبايبي نور. ماشي يا عمر وجودك نزلت. سجيكم. انا حبايب. عطل الغلاية مال البيت. نور حبيبي زعيم. بوجودك يا عمري. يلا يا الله. زعيم برايك شنو الغلط اللي صار بذاك ال game؟ انت كلاعب يعني خوش تلعب. شلون يا عمري؟ شنو رايك انت بذاك ال game؟ شنو سبب الخسارة برايك؟ قريبين عليكم، المفروض تجاوبون عليهم. مو شلون؟ انت شايف ناس هم باشين علينا ب open، احنا نروح نبش لهم؟ اكيد شيء شرفك ان هم مناو مبينين ما يعرفون يلعبون. ما يصير مبينة يعني. الله يا اخوي خرب غيرنا. لو ما شارك احد بصفنا وباشينهم يجوز بيها مجال، لانه احنا شوية تحمسنا وبشينا عليهم. اوس اوس استعجل، كلش استعجل اوس راح بشينهم. ويلي بعد المظلة مالتي اول مرة انتبه عليها. ذولاك راحوا هناك ما اريد اجازف. هاي ما بيها loot الحاويات تدري بيها. بس هذا VSS. يلا المشكلة هاي ال M7. هاي ايش عجب؟ نزلوا نزلوا. ها واحد يمي انقار، هذا جنطة تعال وياي. دمج full جنطل. شلونك عند جنطولي؟ خلينا ناخذ هاي الحيوانات ما عندنا سلاح ترى. اصبر ناس على اليمين اصبر. اصلا تفضل عين جنطولي. ناس على الهنجار، هنجارات. دمج full. عبر على الجهة اليسرى ورا الحاوية الحمراء. واقف سلام، واقف واحد يمي يا ولد. صوت واحد يمي صوت. باع الحظ، باع الحظ يا ولد. جون انزل انزل جون جون يا ولد. لك دمج والله ضربته والقران. اصفر شنو زعيم؟ بطل زعيم. بقى حد بقى. ايه جماعة على الهنجار. هاي جواك احنا. ما يلزم ما يلزم. ما يلزم. يلا بطل بطل. شلون الشوط والله؟ تعال اوس. ضربني بصدري والله قبل وقعت knock. Awesome. شلونك عيني جنطولي؟ Awesome. طيب Thanks. جماعة على الهنجار، جماعة على الهنجار يا ولد. شنو يعني على الهنجار؟ على الهناقر، على هنا وواحد على اليم ما عندي جنطل، ما عندي. هنا هنا هنا. تعال جنطل هاك، تعال تعال تعال. منا اوس، منا صار. هاي شنو هاي؟ صارت بعيدة كلش. ها ذاك وين، ذاك وين، ذاك وين؟ Marked a location. ذاك وين شفته؟ دا يقمز على الحاوية. هسه ما ظل بس هذه يعني؟ والله ما ادري. هذا وين اوس؟ Enemies ahead. ناس يمنا. معقولة لو هو هذا نفسه؟ لا لا تخش. خوش يلعب ترى، تعال زين جنطة. يا جنطة ليش طلعت له يا قلبي؟ دا ضربه. يمين يمين الزم يميننا. صوت. خليك هنا خليك هنا زعيم. راح دمنا. استغفر الله العلي العظيم. راح يجينا باد بوي يا زعيم. منا هيجي. Enemies ahead. منا. صوت. ما يدري بينا. اثنين ذول اثنين. يعني والله ضربتك امي. خوش يلعب خوش يلعب. يا بس قد ضربته. يلا كفو خوش يلعب خوش يلعب. كفو زعيم ما قصرت ورده. ذاك room مو؟ كفوك يا عمر. كفو حبيبي كفو. سوينا room يلا بس. يلا حبيبي تشرفنا، خلينا نشوفك قلبي. حبيبي موجود. على الراس على الراس. استغفر الله العلي العظيم يا رب. قناصات سلوان. Team match, let's go. نسيت اخذ القناص. First point for the red team. تقطع اللعبة. عشان على راسك اوس. يابا مو اخرت هناك كان، ايش هالمضرطة؟ قبل لا توخر. لا جنب طولي. Cover me. دفتر يا الماوس، دفتر دفتر. يبا Expired. No mercy. ضربتك. يابا مو جاي ضربه هذا، ليش ما يموت؟ من ورا جنطولي. No mercy! Cover me! تعال تعال بس تسحب بالقاعدة، تعال تعال خل افلشل وجهك. لا بالله. كاميرا مالتك سلوان. ايش بيها؟ هاي فريت الماوس. فريت الماوس. لا تقدر يا جبان. ما ادري عبيدة تلعب والله. ايه دا العب. بالشارع. انت طالع. انت طالع. شو الحركة الجاية اللي سويتها اني؟ عرفت راح اموت اني. عرفت. يابا شنو بضربه واحدة انا اموت؟ دخيل الله. سلوان عدل كاميرتك. اسكت انت. دا عدلها كاميرتك، دا عدلها. عطيه بجنطولي. سلوان هاي ما ضربتك؟ لا. هاي. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. ماكو اضرب الشاجور عليه مال بالكيسي ما مات. لك شاجور بالكيسي. لا والله العظيم ما يصير هيك، والله ضربت. ليش ما ضرب السلاح؟ يابا ترى مضرطه هاي، مضرطه مضرطه، مو جاي ضربه. باعكم ما يموت وضربه واحدة يشيلني. لا انت والطاقة تشيلك سلوان. The red team is in the lead. قلبت الآية. رب ام الماوس. شنو هاي؟ توخر توخر توخر، يكتب امي توخر. بالعافية بالعافية. ألف مرة قلت لك لا تشيل أم بعد قدامي. والله ضربتك. والله العظيم ما يصير، كان ضربك براسك ما تموت. شفت الحركة سويت لك اياها؟ ما شفتها. حرام والله العظيم، والله ما يجوز هيجي. بنتي بالهاي الخشبة. نعلى على امك يا لعبه يا قندره، بضربه واحدة يموتني وانا حاطه براسه خليتها لم 20. صار لك ساعة تريد تضربني بوكس. ابلع عليك. تعال وانا عايفك، تعال. ابلع على يمك بصف الطابوقي. هاي ما جت لي. بعد ضربتها شلون ما جت ليك؟ ماكو هيك عمي، ضاربه انا بنص صدره، ليش ما جت بي؟ والله ولا طختتني. بنص صدره كان ضربت لك اياها. هاك هاي همينه. باع بطلقه واحدة باعوا. The blue team doesn't have a lot of time left. ساتر عليك الطاقة، ساتر عليك. والله العظيم بيك بخت. ما راح اسوي لك فقرة الكمبرة في القاعدة. اكبر اللعب الجايف. قبر لفك يا الله وقبر لفك. yes الحركة مكان كمبرة في القاعدة، هاي مكانها. عالطاير. عالطاير. يلا جيب له. قاعد يطلع الطاولة نص ساعة يوقف بنص الهاي يطلع الطاولة. شو تسوي الطاولة اخوي ما تطلع، لا افتح الماوس. يلا كافي. انا بعد room اكو؟ لا كافي كافي هاي سلامات. وانا اتجنطل. كافي اخويا كافي. وانا اتجنطل. تعال جنطل، تعال room اذا انت رجال. تجنطل. يلا حبايب اشوفكم بخير ان شاء الله، ان شاء الله تونستوا على هال game والبث الجاي في المعفن. يلا حبايب اشوفكم ان شاء الله بث وسيع في امان الله.